بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم الزلفلاوين، بيانفوني سور لاشين ميليسا كاينه. اليوم ان شاء الله عاودت رجعت لكم بوصفه هايله، اكيد بزاف اللي حتعجبهم. وصفه البغرير بالسميد وفي ربع ساعه، صدقوني في 15 دقيقه رايحين نديروا بغرير من اروع ما يكون. اليوم هنا عندي المقادير راني ضبطتها لكم، يعني جو في فو دوني دي ميزور تري اكزاكت. كيلت بالكاس هذا اللي كامل تحبوا هذا الكاس، ولا يعني كيل باي كاس عندك. نديرو زوج كيسان تاع السميد، تخرج لي هكا ان بيتي بول تاع الشوربه هكذا سميد هنا تقدري ديري سميد رقيق، تقدري ديري سميد متوسط كيما حبيتي لو غو. انا اليوم هنا درت سميد متوسط، نحب الذوق تاع البغرير بالسميد. الله غالب اللي ما يحبش يعني يدير متوسط ولا يخاف يدير رقيق. هنا عندي 2 ساشي تاع خميره الحلوى، يعني لا ليفور شيميك. عندي اون كويير ا سوب دو ليفور انستونتاني ولا مغرفه كبيره تاع خميره الخبز. وعندي مغرفه صغيره تاع الملح، اون بيتيت كويير ا سيل دو سيل باردون. وعندي هنا دو كويير ا سوب دو فارين، زوج مغارف كبار تاع الفارينه. رايحين نخلطوا كامل هاد المكونات في الخلاط الكهربائي. نبدا بالسميد. بسم الله. نحط عليه خميره الحلوى ونحط عليه خميره الخبز هكذا، ومن جهه الاخرى نحط الملح. نزيد نحط عليهم الفارينه، ونحط بنفس الكاس اللي كيلتو 3 كيسان تاع الماء، يكون يعني ماء تاع الغوبيني، ما يكونش بارد وما يكونش سخون، معناش راح ندفوه وما يكونش بارد بزاف. الكاس الاول ونزيد الثاني والثالث هكذا. جو في راجوتي لو دوزيام فير اي لو troisième فير دو. دونك on a besoin de 3 mesures d'eau. Voilà, et je vais mélanger pendant 5 minutes. راح نخلط مدة 5 دقائق. مدة 5 دقائق خلط مليح. ودركا راح نفرغو ونغطيه بابي فيلم. هاولا كيفاش يولي القوام نتاعو ثقيل. الا ما عندكمش يعني انتاس ولا دراب كهربائي بهذا الموديل، يعني تقدروا تستعملوا لا ميم شوز باللو بغا ولا البلاندر، ما كاش مشكل. دركا حنغطيه بابي فيلم اليمونتير ونخليه يخمر كما قلت لكم ربع ساعه ونعاود نرجع له ان كاردور اكزاكتومون. البغرير تاعنا هاوليك ابري ان كاردور، يعني بعد ربع ساعه هاوليك كما شفتوا خمر لي تمتم. هاوليك دركا نخلطوا. هاوليك القوام تاعو يجي هايل. البغرير بالسميد انا بو موا سي لو ميور. كما شفتوا درنا فيه غير 2 مغارف فارينه ودرنا فيه ماء بارد، يعني ماشي حتى دفينا الماء، ماء عادي يعني من الحنفيه ولا الغوبيني. انا نخلطوا هكا. المقله حطيتها تسخن. هنا تحبوا طيبوا في الطاجين، تحبوا طيبوا في المقله كما حبيتوا. انا اليوم حنديروا في المقله على يعني خاطر ناس المهجر اللي راهم يعني يطلبوا الوصفات التقليديه يعني بابسط يعني لي مويان كي نون با لي مويان، ما عندهمش طاجين تاع الطين مثلا. اليوم حنوري لهم بلي نقدروا نديروه حتى في المقله. المهم المقله هنا لازم تكون ثقيله وتكون سخونه بزاف، يعني على نار قويه. هايليك دوكا نزيدو حبه اخرى نخلط مليح الغراف لاباري. بسم الله. شوفوا البغرير كيفاش يجي مثقب، يجي هايل فريمون، يعني ميلترو كما يسموه. فوالا ناجح 100% كما شفتوا بالسميد بلا سمول. فيه غير 2 مغارف تاع فرينه باقي السميد وما دفينالوش الماء بارد يعني من الغوبيني كما قلت لكم.
وفي المقله ماهوش في الطاجين. يعني هذه هديه لكامل البنات اللي راهم حابين يتعلموا البغرير يكون ناجح. ديروا هاد الطريقه وهاد الوصفه راهي ناجحه 100%. كما راكم تشوفوا النار راهي قويه، غير تنشف الحبه نقص عليها ونخليها تتحمر من تحتها. هذه هي الوصفه يعني بكل بساطه. فوالا هنا مازالها صفرة، نشفت الحبه درك نقصت النار خليها تنشف مليح وتتحمر لي من تحتها. هاوليك البغرير كيفاش يجي. هاوليك كل مره نزيد نمسح المقله. راهو واجد كما راكم تشوفوا بعد ما شربته بالزبده والعسل ورشيت عليه السكر. هاوليك شوفوا كيفاش يجي يعني يرعش، يجي يترعد. هاوليك يجي خفيف. هاوليك بغرير بالسميد خفيف في 4 ساعة. هذا هو البغرير تاعنا اللي نتمنى ان شاء الله انه تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم. ان شاء الله تجربوها. هذيك وتاكلوها بالصحه والهنا. شوفوا البغرير تاعنا شحال خفيف. هاوليك من اروع ما يكون بغرير بالسميد على اصوله في 4 ساعة بلا ما سخون بلا حتى يعني حاجه. شتو بالماء بارد بالسميد. ان شاء الله هاد الوصفه تجربوها كامل. نقول البنات المبتدئات في مجال البغرير نقول لهم جربوا هاد الوصفه خاطر شاي مضمونه 100%. ان شاء الله حتعجبكم ديروها. نقول لكم تهلاو في روحكم ميليسات على بروشين ان شاء الله وسلام.